حرفيا يمكن انت ما تتذكرها، اذا انت مواليد 2008 ما تتذكرها، اللي هي هاي الشخاطة، هاي ام الثلاث نجمات، تتذكروها لو لا شباب؟ damn يا الربع، والله شباب هاي عمرها غير، هاي عمرها يمكن عمرها 18 سنة. هاي تصير عندي. شوف شوف هاي التشخيط، هاي كله تشخيط قبل 18 سنة. هاي الشخوطات، هاي شخوطات قبل 18 سنة. Oh my God، طبعا فارغة لانه خلصانه، بس جبت لكم بعد شخاطه حتى مواليد التسعينات ما ملحقين عليها، اقدم شخاطه بالكوكب، بس ابوك يتذكرها او امك الكبيرة تتذكرها او بيبيتك، بيبيتك راح تتخربط عليها، اللي هي هاي الشخاطه. هاي شخاطة شباب اسمها شخاطة دجلة، ومكتوب لي فوق هنا مكتوب السعر 10 فلوس. هاي من كانوا العراقيين يتعاملون بالفلس، تخيل هاي الشخاطة موجودة. بس باع باع هنا ايش مكتوب والله، هاي حاط لك صورة هنا شنو هي، باع المدرسة المستنصرية مثل ما قاعد تقرا هنا جوا. طبعا هاي الشخاطة فيها، خلينا نفتحها قدامكم، والله لا توقع، ناخذ وحده. حتى العودة تحسها قديمة، العودة رايحة ما ادري شلون صايرة، باع شكلها، بس باع شكلها. Oh my God، تشتغل والله، والريحة.